اگر آپ کی زندگی میں مسلسل پریشانیاں ہیں، بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی، کاروبار چوپٹ ہے، گھر میں جھگڑے ہیں، یا آپ خود کو عجیب سی بے چینی، خوف اور بھاری پن میں گرا محسوس کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے آپ پر جادو، جنات یا نظر بد کا اثر ہو۔ لیکن پریشان مت ہوں، آج اللہ نے یہ ویڈیو دکھا کر آپ کو ایک ایسا روحانی حل فراہم کیا ہے کہ اگر آپ نے یہ دم غور سے سن لیا تو آپ کو فوری طور پر فرق محسوس ہو جائے گا، اور اگر 7 دن تک مسلسل اس کو سن لیا تو انشاءاللہ وہ جادو بھی ٹوٹے گا، وہ جنات بھی بھاگیں گے اور وہ نظر بھی ختم ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں سلطان الوظائف اور آپ دیکھ رہے ہیں سلطان الوظائف آفیشیل۔ اگر آپ اس طرح کے مزید خاص اور طاقتور وظائف سیکھنا چاہتے ہیں تو فوراً نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو دبائیں اور بیل آئیکن کو بھی آن کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے، اور اس ویڈیو کے فوراً بعد ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کیجیے گا، کیونکہ وہاں آپ کو بہت سے ایسے خاص اور مجرب وظائف ملیں گے جو کہیں اور نہیں ملتے۔ آپ پر جادو ہے، جن ہے، نظر ہے یا کوئی بھی روحانی مسئلہ ہے، پریشان نہ ہو۔ آج ہم نے آپ کے لیے خصوصی دم ترتیب دیا ہے جسے سن کر آپ خود محسوس کریں گے کہ جسم سے بوجھ اتر رہا ہے، دل ہلکا ہو رہا ہے اور جیسے کوئی طاقت آپ کو آزاد کر رہی ہے، آپ کا جسم جکڑا ہوا تھا اس کو کھول رہی ہے۔ یہ دم آیات قرآنی، اسماء الہی اور روحانی علوم کی بنیاد پر تیار کیا گیا ہے۔ اس میں اتنی تاثیر ہے کہ اگر پورے یقین کے ساتھ 7 دن تک اسے روزانہ سنیں گے تو وہ جادو، وہ جنات، وہ نظر بد اور وہ تمام منفی اثرات جو آپ کی زندگی کو تباہ کر رہے ہیں، اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو وہ دم سناؤں، چند ضروری ہدایات سن لیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ اس دم کو سنتے وقت باوضو رہیں اور کسی پرسکون جگہ پر بیٹھ جائیں جہاں کوئی شور نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ دم کے دوران اپنی آنکھیں بند رکھیں اور تصور کریں کہ آپ کے جسم سے کالا دھواں نکل رہا ہے اور ایک نورانی روشنی آپ کو اندر سے بھر رہی ہے۔ تیسرا اور سب سے اہم، یہ دم صرف آج نہیں سننا بلکہ لگاتار 7 دن تک روزانہ سننا ہے، چاہے ایک وقت میں سنیں یا 2 وقت میں، مگر روزانہ لازمی سنیں۔ اور جب آپ 7ویں دن یہ دم سن لیں تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ میرا نام فلاں ہے، میں نے 7 دن یہ دم سنا، الحمدللہ مجھے شفا مل گئی۔ یقین کریں جب آپ یہ کمنٹ لکھیں گے تو اللہ کی رحمت سے آپ کی پریشانی ختم ہو چکی ہوگی۔ تو اب تیار ہو جائیں، بالکل سکون سے بیٹھیں اور اس دم کو پورے دھیان سے سنیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. حصنتك بالله العلي العظيم من همزات ونزغات الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من أزات واستفزازات واستهواءات الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من تزيين وتحزين الشياطين. حصنتك بالله العظيم من إغواء وإضلال وتخييل الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من نسيان وتيئيس وتخويف الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من ترويع وتفزيع الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من صرع وصداع وصدود الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من خبث وخبائث الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من مكر ومكائد الشياطين. حصنتك بالله العلي العظيم من وساوس ومس وسلطان الشياطين. وأعوذ بالله العلي العظيم أن يحضرون. حصنتك بالله واعتصمت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستعنت بالله واستعذت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستغثت بالله واستجرت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستنصرت بالله واسترحمت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستهديت بالله واستشفيت بالله واستغنيت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستدفعت كل إيذاء وبلاء ووباء وشر وشقاء عني وعن أهلي ومالي وعن زوجي وذريتي وعن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وزوجي وذريتي بالله الحي القيوم. أعيذك بوجه الله العظيم الذي لا شيء أعظم منه وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب. وأعيذك بكلمات الله التامات الطاهرات الطيبات المباركات الزكيات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. وأعيذك بأسماء الله الحسنى وأعيذك بأسماء الله العظمى
من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما يكمن بالنهار ويظهر بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا نطيق شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل داء يؤذيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل بلاء يؤذيك بسم الله أرقيك من كل شر وشقاء يشقيك بسم الله أرقيك من كل نفس أو عين حاقد أو عين حاسد بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو سحر ساحر أو عمل عامل بسم الله أرقيك من شر كل نفس أو مكر ماكر أو كيد كائد بسم الله أرقيك من شر النفاثات في العقد بسم الله أرقيك من شر حاقد إذا حقد بسم الله أرقيك من شر حاسد إذا حسد بسم الله أرقيك من شر ساحر إذا سحر بسم الله أرقيك من شر عامل إذا عمل بسم الله أرقيك من شر ماكر إذا مكر بسم الله أرقيك والله يرعاك والله يكفيك بسم الله أرقيك والله يشفيك والله يعافيك بسم الله أرقيك والله ينجيك والله يقويك بسم الله أرقيك والله ينصرك والله يسترك بسم الله أرقيك والله يجبرك والله يرزقك بسم الله أرقيك والله يغيثك والله يجبرك بسم الله أرقيك والله يعينك والله يعينك بسم الله أرقيك والله يعصمك والله يحصنك بسم الله أرقيك والله يحفظك والله يحرسك والله يحميك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك والله يشفيك اللهم إني أعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن اللجوء إلا إليك وأعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا أعوذ بك من شماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجاءة النقمة وأعوذ بك من شر الخلق وهم الرزق وسوء الخلق
وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. وأعوذ بالله العلي العظيم من شر كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأعوذ بالله العلي العظيم من شر الحية والعقرب
ومن شر أسد وأسود ومن شر ساكن البلد ومن شر والد وما ولد ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعيذك بالله العلي العظيم من شتات الأمر ووساوس الصدر ومن شرود العقل ومن فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. सुबहान अल्लाह, कैसा महसूस किया आपने? बहुत से लोगों ने बताया कि दम सुनने के बाद उन्हें हल्कापन, सुकून और नींद आने लगी। ये इस बात की निशानी है कि दम ने अपना काम शुरू कर दिया है। आप भी 7 दिन ज़रूर पूरे करें और कमेंट में अपना तजर्बा लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर आप पर मसला ज़्यादा पुराना और शदीद है या आप अपना मुकम्मल रूहानी इलाज करवाना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर 0326 25 78 056 पर रब्ता कर सकते हैं। हमारे पास तजर्बाकार रूहानी माहिरीन मौजूद हैं जो आपके मसले की तशख़ीस करके आपको खसूसी अमल बताएंगे। नोट कर लें 0326 25 78 056। इस नंबर पर सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज करें, कॉल हरगिज़ ना करें। मुझे यकीन है कि ये दम आपके लिए शिफा का ज़रिया बनेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और दूसरे भी मुस्तफ़ीद होंगे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरी सब्सक्राइब कर लें। याद रखें, यहाँ हम हर ख़ास वजीफ़ा सबसे पहले लाते हैं। अल्लाह हाफिज़।